بسم الله الرحمن الرحيم، وتحية للجميع، والحمد لله منين دازت المباراة هكا ما انتصرنا، الحمد لله تعادلنا خرجنا بواحد بواحد، ونتمناو الخير ان شاء الله، نترجاو الخير ان شاء الله المقابلات الاخرى الجايه، وراه كاين الخير، وحق الله الا كاين الخير، وحاشا المغرب. كاين بعض الهفوات داروهم الدراري، الحمد لله هادو غير الماتش الاول تيكون على الاعصاب شويه، والناس تكون واحد شوية le trac وهذا، ولكن كاينه النظرة وكاين ما يدار ان شاء الله، راه متفائلين بزاف الحمد لله الرحمن الرحيم. الله يطول الله. وصراحة المقابلة كانت رائعة، في الأول كان هاك بالك هاك بالك هاك بالك، دقيقة 44 45 46 بدا السكر كيطلع، الشوط الثاني السكر طلع tension، من مورا هذا النشاط غادي نمشي عند الطبيب باش ندوز على راسي، وديما كوكب ها. الاجواء كانت زوينة تبارك الله، ماتش كان في المتناول، نقطة واحدة احسن من والو، المهم داك الشيء اللي بغينا راه داروا اللعابه، الخطة تاع وليد الركراكي، المهم داك الشيء كلشي هو هذا طبقوه، الله يعطيهم الصحة، اجواء خيالية وديما كوكب والعز والنصر. الماتش المقبل ان شاء الله غادي نفوزوا على بلجيكا ضروري، حيت غادي يكون ديك الساعة الخطة تبدلات وداك الشيء، المهم غادي تكون 3 points ان شاء الله، هذاك هو اللي غادي يخلق الحدث والمفاجاه في الماتش ديال بلجيكا ان شاء الله. المقابلة هي بحد ذاتها واعره، لانه المقابلة الاولى ديما تتكون مهمه، هي اللي تعطي شوية الحماس باش تكمل، راه باقيين جوج مقابلات اخرين، ولكن الاجواء هنايا راه يا سلام، راه خيالي. الشعب المغربي معطى عنده واحد العطش لهذا الشيء تاع الفوز، وهذا الشيء ديال الكره تيجمعنا ensemble، وانا ما مطيقش. بالنسبة اليوم لعبنا على la stratégie، وهذا الشيء اللي كان مزيان، كانت واحد la discipline من ناحية الاستراتيجية، من غض النظر على la technicité ديال كل لعاب. هادشي top، لانه نقدروا نديروا نفس الحاجة مع بلجيكا ان شاء الله وفي كندا. statistiquement راه يقدر يكون الفوز ديالنا، وحنايا عندنا 5 points، donc tactiquement mission accomplie. والبلجيكا نبقاو غاديين بهذا المنهاج ان شاء الله، ما كانش علاش غادي يخيب لينا سيدي ربي ونعاودوا الانجاز ديال 86. بالنسبة للماتش بركة لنا حنايا نقطه، الماتش الجاي ان شاء الله نجيبوا ثلاثة النقاط، الماتش الاخر نقطة غادي ندوزو ان شاء الله، وتنشكر كاع المغاربة كاملين. صراحة الماتش كان زوين زوين، واخا انهم ضيعوا بزاف تاع الفرص، mais ان شاء الله le match الجاي غادي نفوزوها، وان شاء الله كاس العالم c'est pour le Maroc ان شاء الله باذن الله. صراحة لعبوا مزيان، ما عندنا ما نقولوا، وان شاء الله le match الجاي مربوحه ان شاء الله باذن الله، mais quand même 0-0 c'est déjà pas mal، donc الحمد لله خرجوا ب 0-0، on est très très contents. والله لا فرحنا مزيان، حيت المنتخب الكرواتي حتى هو راه فريق اللي منتخب اللي قوي، ماشي شي منتخب اللي ضعيف، والحمد لله تنتمناو نتائج مزيانين المباريات الجاية ان شاء الله، وشكرا. الحمد لله جيت فخورين بالنتيجه، وكتبقى ديما مغرب، وبالنسبة حنا فخورين بالاداء تاع المغرب تاع المنتخب، واللهم واحد ولا والو.